البنت لما هبطت عليها هاد المصيبة هادي وهاد الكلام وحلات، ما عرفت فين غتعطي راسها، ولا تتشوف داك الرجل شوفه اخرى، ولا تتحشم منه اكثر، ولا تتجنبه، تتجنب تجلس معاه، يتسامروا في الليل ويهضروا كيما مولفين. ما بقى غير هو وياها والخدامه، ما بقاش تقد تاكل هي وياه، ولا تاكل بوحدها، ولا تتنعزل عليه، ولا تتحاول تجنبه. هو لا، هو عفط على قلبه وصافي، بانت ليه في البنت الصلاة على النبي، ناخذها هي. شاف فيها ربح من جميع الجهات، اولا تكون مرتي، ثانيا مقابله ليا فلوسي، اسراري، كذا، ما بغاش يطلق منها. هنا هو بغى يشوف حل اخر. عنده واحد صاحبه اللي شوف، انا اللي غنقول لك هادشي ما عندوش حل. الحل اللي غدير هي شوف شي كاين فقهه، نوريك انا واحد الفقيه، فقيه واعر، ماشي فقيه واعر، ماشي ديال المعقول. مشاو عند هاد الفقيه، قال لي واش تبغي تجي معاك عندي؟ قال لي ما عرفتش، ولكن اش غنقول ليها؟ اش غنقول ليها باش تجي عندك؟ لان غنقول لها يلاه عند الفقيه باش يدير القبول ليك باش تبقاي تبغيني، راه ما يمكنش، خصنا شي حل. نعطيك حويجات تشربهم ليهم في الماء 7 المرات. هاد الشيء اللي وقع لهاد البنت، هاد البنت تضررت في صحتها، ولات مريضه، ولات تدي عند واحد الطبيب صاحبو. داك الطبيب صاحبو هو باتفاق معاه ديما تيقول ليه هاد البنت اخويا هاد المرض هذا هذا تعطينا هاد الدواء، عطينا هذا، ما قدرش ليها، خصك تشوف شي فقيه. حتى لواحد النهار قال لي شوفي هادو ما قدونا والو، وانا مشيت سولت الناس، سولت وقالوا لي كاين فقيه هافين غنسافروا عنده. قال لي كاين فقيه اللي ما معاش اللعب، وفقيه فاعل وكذا وكذا وتيداوي كذا. عمر لي راسها دا البنت عند ذاك الفقيه، باتفاق مع ذاك الفقيه. دخلت البنت عند ذاك الفقيه، شافتو، شافت المسكن ديالو، شافت الهيبة اللي عنده، الهيبة اللي عنده، الهيبة لا عند ذاك الفقيه. والبنت سكتات قدام ذاك الفقيه، وعنده واحد الهيبة ذاك السيد. وجلس هو والبنت، جلس هو والبنت، تيقول قال لي شوف خليني مع البنت، خليني مع البنت، ما تبقاش معايا، خرج برا. تقول لي غسل لي شعري لداخل، دار لي الحنة في يدي، دار لي بحال العروسة، دار لي كا، دار لي كا، بخرني بهادي، بخرني بهادي. نبقى معاه واحد الوقت طويل، واحد الساعتين. خرج البنت داك السيد وقال لباها، بقى تيقول داك السيد قال لها ودي خصك تجيبها لي 7 المرات، 7 المرات تجيبها لي هنايا. انا حددت لك الوقت، انا نعطيك الوقت، هما في الورقة الوقت اللي تجيبها لي، وتجيبها لي هنا وتجيبها لي في الليل. لان الاخر تيقول لها ايه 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 واخا، تولي من بعد هادشي بينو بينو، من بعد هادشي راه غتكون مراتك وغتبغيك وغتزوج بك، وما تقربش لا تنقولها لك انا. قال لي واخا مشى. لكن بعض المرات ولات تتنوض في الليل تتبقى تغوت وتضرب هذا وتضرب هذا وتضرب شعرها، ديني عند الفقيه، ديني عند الفقيه، ديني عند الفقيه، تهز في الليل تدي عند الفقيه. في الاخر ما بغاتوش، ما بقاش تتبغيه، ما بقاش تجي عنده، صافي الدار ما بقاش تجي عنده، ولا تمشي حتى للدار وما تلقاهاش. تيقول لها فين هي؟ تقول ما عرفت فين تهزات.